سلام البنات، لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكون احوالكم كلها على خير وبخير يا ربي، وتكونوا دوزتوا العيد ان شاء الله بكل مزيان، وتكونوا كلكم على خير وسلام ان شاء الله. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم واحد لاغوسيت اللي بالنسبه ليا كتدخل في التدبير والاقتصاد ديال الدار، اللي هو غادي نوجدو دي باكيت اللي كيجيو صراحه زوينين ورطبين بزاف، بحال ديال السنخه. يعني انا متاكده الا جربتوهم ولفتوهم ما غاديش تعاودوا كاع نهائيا انكم تشريوهم للخبازات، خصوصا انهم طريقه سهله وما كيحتاجوش يعني الكليك بزاف. اي واحد يقدر يديرهم وبمكونات اللي هي بسيطه. بغيت نشاركها معكم ان شاء الله هاد الوصفه هذه، حيت في نفس الوقت بغيت نشارك معكم ان شاء الله واحد ساندويتشات، ومن الاحسن يعني تكون عندكم الوصفه ديال الباغيت باش تجربوا ان شاء الله وتبدلوا شويه الروتين ديال الدار كانكم خرجتوا شي ريستورون كليتو فيه. على ايين اول حاجه غادي نبداو بها هي نقول لكم المقادير ديال كل حاجه عندي هنايا. المهم انا هنا عندي طحين تقريبا، عندي 5 ديال الزلايف، 5 او 4 مهم، كل واحد يدير القياس اللي بغا. هنا عندي زلافه اونس ديال الفينو، عندي السكر غادي ناخذ من معلقه كبيره ديال السكر، غادي ناخذ 2 معالق ديال الخميره فوريه، غادي ناخذ الملح على حسب الذوق، تقريبا معلقه كبيره ديال الخل، عندي هنا 500 ملل ديال الماء دافئ على حساب شنو واش غيكفيني ولا لا. اول حاجه غادي ناخذ الاناء اللي غادي نخلط فيه الخليط ديالي. اول حاجه غادي نديرها هي غادي نخوي الطحين في هذا الاناء هذا. المهم انا غنخوي الطحين كامل، كميه كبيره غنقص شويه. المهم كل واحد يدير عينو ميزانو وصافي. تقريبا هنا بقات عندي 600 غرام غادي تكون ديال الدقيق. غادي نزيد عليها الخميره، غادي نزيد السكر، اللي ما بغاش يدير السكر ما يديروش، غير هو كيعاون العجينه انها كتخمر وكيعطينا واحد اللون زوين للباكيت. المهم الملحه انا غادي ندير عيني ميزاني صراحه، يعني كل واحد على حسب الذوق ديالو. غندير الخل. الخل غادي ندير غير قطيره دابا، ومن بعد عاد غادي نزيد هادشي اللي باقي، وغادي نجيب خلاط مزيان يدوي، وغادي نخوي هذا الماء هذا تقريبا كامل. المهم غادي نخلط نشوف كيفاش جاني الخليط، خاصو يجي جاري. مازال غادي نزيد الماء، تقريبا غادي نزيد واحد 500 مليلتر وحده اخرى حتى نخلط العجينه تجيني جايه. ضربوها شويه مزيان. الماء ما يكونش سخون، يكون غير دافي باش يخمر لينا. ملي كيكون دافي كنقتلوا الخميره ما كتفاعلش لينا، وفقط الماء يكون دافي ونضربو مزيان غير بالخلاط اليدوي. هاد المرحله مهمه بزاف، حيت هي اللي كتخلي الباكيت يجي مفشفش ويجي رطب من الداخل وعاطي واحد القرمشه من الفوق، ومهم ما كيجيش متقز، وفي نفس الوقت كتسهل العمليه ديال عليك، لانها ما كيحتاجش منا اننا نعلكوه ولا ندلكوه مده طويله او لا نديرو معاه واحد الجهد اللي هو كبير.
صافي غنكمل هكا تنحس بالعجينه ديالي تخلطات مزيان وغادي نحبس. دابا صافي من بعد ما تخلطات العجينه هكا كتولي، المهم كيكون لي خليط متجانس. غادي نغطيها ببابي سلوفان وغادي نخليها تخمر على الاقل واحد نص ساعه حتى ثلث ساعه. المهم حتى الا كان الحال سخون، هاد الايام الحال سخون بزاف، فما غاديش تاخذ حتى ربع ساعه على ما اظن. المهم ملي نشوفوها حنا ضاعفات الحجم ديالها غادي صافي نريو عليها. نغطيها مزيان، نجبد هاد البابي سلوفان مزيان باش كتصفى وما يبقاش داخلها الهواء. المهم بحال هكا تخمر ونعاود نرجع معكم المرحله الثانيه ان شاء الله. رجعنا البنات من بعد ما خمرات لينا العجينه ديالنا هكا. غادي نحيد لها السلوفان المهم كما كتشوفوا كيضاعف الحجم ديالها وكدير واحد الفقاعات. المهم نتمنى تكون كتبان لكم. المهم دابا غادي نخلطها شويه باش نزيدو عليها المكونات الاخرين بحال هكا. غادي نزيد عليها 2 معالق ديال الحليب بودر اختياري، ولكن الا كان متوفر كيعطي واحد المذاق اللي هو زوين لي باغيت، وحتى العجينه كيعطيها واحد القوام اللي هو زوين بزاف. ومن بعد غادي نزيد الفينو، ما غاديش نزيدو كامل، غنزيد غير نص الكميه حيت انا اصلا نقصت الكميه ديال الطحين. وغادي نزيد داك المعلقه اللي خليت ديال الخل كيعاون انا باش كيتنفخ لينا الباغيت وكيجي مفشفش من الاخر. غادي نبقى نخلط حتى نشوف القوام ديال العجينه كيفاش داير، واش خاصني نزيد الفينو اولا لا. بالنسبه للعجينه راه ما تجيش قاصحه، كتبقى يعني ماشي جاريه ولكن كتلصق في اليد. غادي نطربها مزيان. مازال غادي نزيدها شويه. صافي دابا غادي نخليها تعجن. غادي نديرها في العجانه تعجن غير باش تخلط ليا مزيان، يعني تقدروا تخلطوها بيديكم اولا تكملوا غير بالطلب اليدوي، مي ضروري خاصنا نجمعوها شويه بيدينا، فانا غنكتفي غنديرها غير في العجانه. المهم ونرجع معكم من بعد ما تخلط ليا. صافي البنات عجنات العجينه، انا غادي نوريكم القوام ديالها كيفاش خاصو يجي. غادي ندهن يديا شويه بالزيت حيت كما قلت لكم العجينه راها كتلصق بحال هكا كتكون ماشي قاصحه وماشي مجموعه. المهم صافي انا غادي نجمعها هكا في القناه ديال البول، وانا كنساعد يديا بالزيت بحال هكا. تقدروا زعما تحيدوها هكا من البول تخدموها شي شويه بيديكم، ولكن انا غادي ندير لها غير هذه الطريقه بحال هكا. وغنعاود نغطيها بالبابي سلوفان وغادي نخليها تخمر، ومن بعد غادي نرجع معكم ان شاء الله
المرحله الثالثه. صافي غادي ندهنها شي شويه. بالنسبه اللي بغاو يديروها بالدقيق الكامل كذلك تيجيو لي باك اللي سمحوا لي كذلك كيجيو بهم الباكيت زوينين بالدقيق الكامل، يعني بزرع وكيجيو صحيين اكثر. غير هو في العجينه ديروا معلقه ديال الزيت سواء نباتيه سواء زيت العود باش كتجي العجينه عفوا العجينه رطبه. يلا خليتكم نرجع معكم من بعد ما تخمر العجينه ان شاء الله. صافي غادي نبدا نلوي، وكما قلت لكم انا راخفه يديا وكنطلق صافي وكنبدا نسد. كنشوف انها مسدوده من جميع الجوانب ديالها وصافي. وغادي كما قلت لكم غادي نديرها غير من هنايا. غادي ندير شويه ديال الزيت مع شويه ديال الدقيق باش تجيني شويه سهله في التحراك. صافي هذه درتها شي شويه صغيره. صافي كنقاد لها الفورمه ديالها وتنكون وجدتها وكنديرها في الصينيه. نخليو ليسباس يعني الفراغ من بعد بيناتهم حيت مازال غادي يخمروا. صافي انا غادي نكمل الخبيزات اللي عندي ونرجع معكم من بعد. البنات ها هو الخبز من بعد ما ساليته غادي نخليه دابا يخمر. هذوك الاولى ديجا راهم بداو كيخمروا لان ديجا خمرناهم جوج المرات وهذه المره الثالثه فما كياخذش معنا الوقت نهائيا باش يخمر. صافي هادو هنايا وهادو درتهم هنا. خاص ضروري تكون واحد ليسباس بيناتهم باش يخمروا على خاطرهم ويتبعوا على خاطرهم وما يضيعوش لانه هما كيخمروا يعني يتلاصقوا مع بعضياتهم. صافي انا حاولت ما امكن، المهم كاين كبار وكاينين صغار، فالكبار غادي نخليهم هكا للفطور وصغارين غندير بهم لي ساندويتش ان شاء الله. المهم خليكم معايا باش تشوفوا النتيجه النهائيه والطريقه ديال الطهي حتى هي مهمه جدا. البنات هذا هو الخبز ديالي من بعد ما خمر، راه ما كياخذش وقت كثير باش يخمر. المهم هادو لاطات. صافي دابا غادي نعطيكم دي زاستوس يعني حيل باش كيجي هذا الباكيت زوين ومقرمش وفيه واحد اللون ذهب. اول حاجه غادي نحيد عليه هذا، غادي نحيد عليه هذا البابي سلوفان. غادي ناخذ موس اللي غادي يكون ماضي شي شويه. الا عندكم الغازوار غيكون الافضل، انا ما متوفرش عندي فغادي نستعمل فقط الموس. غادي نشد الموس وغادي نفلح بحال هكا. غادي نفتح باش قلت لكم يعني من الاحسن يكون الغازوار يعني واخا الموس كيكون ماضي ما تيساعدش ماشي بحال زيزوار. انا غادي نحاولو. صافي غادي نفتحو. صافي من بعد غادي ناخذ الماء. الا عندكم شي بخاخه ما مستعملينهاش تقدروا تستعملوها وترشوا بها يكون احسن. انا عندي بخاخه دايره فيهم دي برودوي ما يمكنليش نديرهم، فغادي ناخذ غير الشيته والماء وغادي ندهن الباكيت كامل. خاصو يتدهن مزيان، يتدهن يعني ما تبقى حتى شي بلاصه ما مخيوساش بالماء. صافي غادي نكمل بحال هكا. بالنسبه للطياب الفران يكون يعني سخون عادي بحال غادي نطيبوا الخبز، ما يكونش العافيه مهيله وما تكونش يعني مرتفعه بزاف. وفي نفس الوقت غادي ناخذ واحد الاناء اللي غادي نخليوه يدخل الفران وغادي ندير فيه الماء. يعني مثلا غادي ندير الخبز الفوق داك الاناء غادي نديروه لتحت. منين غادي نهبط الخبز لتحت غادي ندير داك الاناء اللي فيه الماء الفوق. هاد الطريقه هذه كتخلي الخبز يجي رطب ويجي زوين بزاف، كتخليه يعني ديك الرطوبه عندنا في الفران ديالنا. المهم هذه هي الطريقه اللي غادي ندير انا بالنسبه لي عندي الفران ديال الغاز. صافي غادي نكمل بحال هكايا ونرجع معكم.
البنات هذا هو الباكيت صراحه كيجي زوين بزاف بزاف. المهم غير هي واحد الحاجه نسيت ما قلتها لكمش، ملي طاب الفوق نبغيو نهبطوه لتحت ندهنوه بشويه ديال الزيت باش كيعطينا هذا اللون اللي هو زويون بزاف وما كيجيش يعني بحال الخبز العادي. صافي شوفوا يعني كيجي من هنا مقرمش ومن هنا شو يعني رطب بزاف، وكما كتشوفوا يعني فيه دوك الجعيبات يعني تيجي زوين صراحه. الله هو رطب من الداخل كما كتشوفوا، ومن برا يعني فيه ديك القرماشه بحال هكا. كيجي صراحه بنين وزوين بزاف. خاصكم تجربوه، انا متاكده انه غادي يعجبكم وغيعجب الفيديوهات ديالكم، وخصوصا هكا في ساندويتش وداكشي اللي تنتشهاو اغلبيه تناخذوه من الزنقه، فشي حاجه اللي هي زوينه اننا نصايبوها في الدار. خليتكم على خير، نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الثاني اللي غادي نكملوا به هذا الفيديو هذا اللي غادي نصايبوا به لي ساندويتش اللي غادي نعمروا بهم هذا الباكيت هذا ان شاء الله. خليتكم على خير، بسلام عليكم.